قمت اخاف، دا ارجف انا هسه بابا، احنا شلون دا ارجف. شب بابا شب. 1 minute later. يا الله يا الكعبة، يا الله يا محمد، والله الشاقة، والله العظيم الشاقة. السلام عليكم، شلونكم حبايب؟ ان شاء الله بخيركم. ابو عطوانكم حلقة مستقيه ورهيبه. طبعا شباب اعرف كل زين تاخرت يعني فترة جدا طويلة على تنزيل الجزء الجديد والاخير من لعبه Poppy Playtime، الجزء الثالث chapter 3 Deep Sleep. ما اعرف اذا اني يعني شلون اقول، ما اعرف اذا اكو جزء بالمستقبل، لا الله اعلم. فخلنا نتونس، خلنا نطقنا energy. هلا. طبعا عادة شباب هاي هذا البنفسجي، عادة شباب من يريدون يقدمون شخصية جديدة يسوون هيك استعراض كرتوني او كذا. اها واضح الموضوع راح يصير فستوقي. Hey, we'll be okay guys. I promise. All winds blow away. Eventually. جاء هذا المرعب كاتناب، صاحبهم هو، ساعدنا ننام. okay معناته هو راح يستخدم ضدنا هاي الطاقة الغاز الاحمر اللي يخلينا ننام، واللي هي صراحة شباب oh shit جندلهم كلهم، نيمهم او جندلهم. الظاهر شباب الطاقة هاي الغاز الاحمر هذا جاي من الوردة. What you've seen here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name. Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member. This is Catnap. And like the others of his line, you just pull his little tail and seems innocent enough. However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares. أوه كوابيس مرعبة بسبب هذا. Their little grinning catnap doll. بعد ما هواي عوائل اشتروا من هاي اللعابة اللي تطلق غاز من عندها للأطفال، قاموا الأطفال هم يعانون كوابيس مخيفة، كوابيس مخيفة مرعبة. But damage already done, will disappearing be that easy? The exact cause of these incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain. Your children are يا أطفالكم ليست بأمان مع كاتناب، أطفالكم ليست بأمان مع كاتناب. من صنع المصنع هذا لعبة كاتناب اللي طلع غاز اللي مأخوذة من الوردة الحمراء مال الفلوبي، ذكروها بداية الموسم الأول. قاموا أطفالهم يعانون كوابيس مرعبة تسبب بموت بعض الأطفال الظاهر. شغلة خاطرة. هسه احنا حنكمل أكيد من القطار. لحظة لا تقول لي احنا قاعد نأدي. اوه شبه خرب عنا ال shit، هذا كاتناب الضخم. لحظة احنا قاعد نلعب شخصية كاتناب؟ What the hell؟ Oh shit كان شايلنا. What the hell؟ Oh shit راح ننجعص. Okay هذا طريق، هذا طريق مبين يا معود، رحبوتك. هرب انه لا بشربك الا طحت ما اقدر. انجعصنا ملخنا جعصنا. Okay oh nice. Oh درج. حبيبي والله. اوه طريق ورا اكو. okay جيد. oh shit. لا بشرفكم لا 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 محمد لا. افتهمت افتهمت. شو بسطونا مش صار. اوه جيد جيد. كاتناب يريد يقتلنا شباب. لو ياب. اوه هلو ياب. اوه جيد جيد جيد. امشي عدل، لازم اطلع. okay لازم اوصل منه. خرب انه شلون جعصت. هلا والله. okay. oh shit وقعت بالغاز. دش. اوه يطلع اصعد حبيبي اصعد. شلون اتحرك؟ Okay. كنت اصور كيمياء ب mode الشيخ ال gamer بس الوقت لم يسعفنا. Oh shit وضعية خطرة، وضعية خطرة. أوه. All right, Miss Harper. إيه؟ Please explain the situation. راح تشرح لنا اياها وضعية. احنا صايرين وضعية. Well, like any night, all the children were getting to sleep. It was peaceful, quiet. Catnap had the red smoke in the room. Then suddenly there was this scream. Nightmares happen, I know. تقول المفترض انه كاتناب بعد ما طلق الغاز ما تعمد الاطفال ينامون نوم جميل، لكن صار صريخ وعياط حبيبي والله. يريد باتريات. هاي واحد. اوه nice. Miss Harper, we'll provide the very best care we can offer. You have my word. But this is important. Did Marie happen to describe what she saw? حبيبي والله حبيبي والله. A monster, she said. وضعية تخوف شباب. يي. الظاهر الكهرباء هنا. Nice. الو مكتب السيدة بعد وارد تفضلوا. اي سمعك. اي والله كنا ضايع. ما اريدك تموت، راح اساعدك. رحم الله والديك. والله هذا ولد يساعدنا، يقول انا حساعدك، بس بقى تليفوني انا. معناته نستعمله بعد؟ اوه الوضعية خطيرة خطيرة. هل فعلت انت هذا؟ هذا القطار مالتي. هنا كاتناب يقول لقاك بالزون. يقول انها تحتاجك، نحن نحتاجك، هي تحتاجك، انت مهمتنا. كاتناب معصب عليك لان انت نقذتها. نقدر ننقذ هواي ناس بما انت همين تساعدنا. هذا بيت كاتناب. كان اكو يقول اكو 8 من عندهم، الان بقى بس هو، كانوا 8. انت انت بالكنيسه مالته بالارض ويصطادون بها. كاتناب تحت. انا والله اضحك اضحك. انا رجال انا بعرفه والله. وش انا ما اعرف الرجال هذا. كاتناب تحت ابوك. انا تحت ابوك، انا ما اعرفه. شنو؟ اوه هاي تخليك تعكس فهمت. انت من هذا. okay لحظة لحظة، اسوي هيجي وهاي اسوي منها. لحظة، اذا اضربها منها. زين، واذا اسوي هيج. لحظة، انا شوي دخت. اوه هاي اقدر اسحبها. لحظة هيجي. طندوري فتحت الباب. فتحته. شنو؟ اوه انفتح هذا الباب. oh shit. oh nice nice. الوضعية يعني حبيبي والله. okay nice nice nice. خلينا ناخذ لنا تيك تاك. وعليكم ال hello حبيبي، تاج راسي. ايش عرفنا العالم شو يريد؟ الفلوس، العالم يريد فلوس. اتفق وياك. بس بشرفك كاتناب واخره من يمي. كبير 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 يعني ضخم يخوف. وش راح نوقع؟ راح نوقع؟ لا؟ يي طايرين. انت okay والله شباب انا اعتذر على التاخير، بس يعني حبيبي والله. الابتسامة هي الحب، الابتسامة هي التفاهم. لا يوجد شيء أكثر من جميل، أكثر من طفل، ضحكة طفل، وانت تزرب على الطفل وزربت علينا وعلى الطفل وعلى العالم باختراع هاي اللعبات الجايفة اللي قلت لك. هذول المصنوعة من لحم الأطفال ومن لحم البشر ومن لحم الصخل، بس لو من لحم بوني بيها مجال. هذه الشركة والعابها لا شيء بدونكم، بدونهم. الاطفال يستحقون الضحكون. انت ايش ضربت علينا على الاطفال؟ اختراعاتكم السخيفة هاي. الو الو، ايش صار؟ اوه اعلن عن شنو؟ Play Care Orphan. هاي مال الايتام، هنا يجيبون الايتام الجاي يلعبوهم شوية قبل ما يعلسوهم، يسوون لحم مثروم ويجمعوهم من جديد ويسوون منهم وحوش. حبيبي والله، وانت زربت فيهم بعد بقى. Its teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in you. الله الله يضيع حظك. الله ابتسامة طفل تسوى العالم كله. خبدكم ليك انت مالوتي تلوتي صاير شنو؟ حبيبي والله. اوه الو ها آلي. مكان حلو مو؟ الأطفال كانوا يعيشون هنا. انظر إليه الآن. على كل حال شوف التماثيل بنص الغرفة. روح اكو غرفة هناك، اكو غرفة يقول هناك حلوة، يقول يعطيك مفتاح من تنزل جوا، لأن هذا يزود الطاقة بكل شيء. نعم هو دلاني قال لي انزل جوا. هو والله الطاني اخذناها المفاتيح. اذن حصلت على المفتاح. ما تسأل سؤال، تسأل روحك اين يذهب هذا المفتاح؟ حسن صعد فوق وراح تلقى باب. يقول على يسار الغرفة اللي العربة اللي انت نزلت من عندها. يسار العربة. يسار العربة؟ اوه ذاك الباب. okay. هذا اليسار. مرتاح لهذا المكان كله. هلا انا جيت. Saving. العب بالعسل، بعدين راح ياكل قنادر عندك مو عسل. Welcome to the gas production zone. هاي هنا يصنعون الغاز. Whole evil play care system. All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory. It's called the red smoke. Right now, it's all headed off to the right. الغاز الازرق We الاحمر. need to make that red smoke go left instead. يقول لازم نخليه على اليسار يروح. We can get to him. The تقدر تروح machine له. will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it. نزوده بالطاقة، بالكهرباء، افتهمت. Okay. Okay، نزوده بالطاقة لازم. شنو؟ ما اقدر اسوي شي هنا. انا ما مرتاح على هذا كله. هاي اول battery حبيبي. والله شغلتكم تخوف يا اخوي. اوه، ما يحتاج باب ازرق، مفتاح القفل الازرق ما يحتاج. هاي شنو؟ هاي ايد بنفسجية. دي what the hell؟ زين هاي شو تسوي؟ سجل لي هذا كاسيت تعليمي. وارينا، علمنا بعد اخوك. ايه، grip pack 2، هذا الاصدار الجديد من ال prototype. شو يسوي هذا البنفسجي؟ يطول ال wire؟ Okay. اوه، هاي بنفسجي للبنفسجي، افتهمت. اوه nice. ما يشتغل على، اكيد ما يشتغل على شو اسمه. Okay، بس البنفسجي يشتغل، افتهمت. بس ما كنت نشوف شو اسمه. احنا حبيبي والله احنا معدلين. Nice. Nice والله nice. اوه، لازم نروح هناك، نجي سريع ودوس. زين ما وقعنا. اوه nice، ما وقعنا بالاحمر. اوه حلو. نقدر نزهم جوا؟ اوه جيد. بعيدة. لحظة. حلو. لك طنطوري. ايوه عبرنا عبرنا. عمو حبيبي. الشت لا. لازم نغذي هذا الباب بالكهرباء، بالطاقة، الطاقة السمسمية. هذا الباب. لحظة لحظة. لازم هذا يواجه الليزر. Okay، يعني اذا اسوي هيك. حلو. لحظة. اوه شايف الفتحة. هلا والله. لحظة خلينا نغيرها. ما اعرف. لحظة. لا تقول لي، لا تقول لي. اوه خليني اطب منها، تطلع منها. Okay فهمت فهمت. طنطوري. انفتح الباب؟ لا ما انفتح، انضوى واحد بس اشتغل واحد. Okay. اعتقد لازم. Okay، ها okay، افتهمت. Okay، والله افتهمت. لا ما افتهمت. لا ما افتهمت. اها shit. افتهمت والله، افتهمت. طنطوري صار قلبين مشعولات. انفتح الباب، انفتح. Oh nice nice nice. Okay، بقى لنا هاي الطاقة الزرقاء، الطاقة الزرقاء ما عندي هنا. ما اقدر ارجع لان ما احتاج بعد ارجع. Okay مو مشكلة مو مشكلة، شيل القلب حطه كذا. Okay هذا ما يشتغل حتى نقدر نصعد فيه. خلينا نجرب ندوس دقمة. اوه صار والله. لا صار. احنا لازم نحركه لليسار، اقصى اليسار. Nice. هاي شنو؟ صار. ها؟ الو، مكتب السيد ابو عطوان، تفضلوا. Oh no! Someone killed the power. Okay. لا تقدر ارجع الغرفة، راح ادز لك مفتاح له. جوا تماثيل. فهمت. Okay. يقول لازم دزيت لك مفتاح الاخ. Okay. يلا ماكو شيء. Oh nice. مفتاح اصفر؟ انا اخذت المفتاح، بس مفتاح اصفر. يعني هل طب مين؟ Okay هذا اصفر يعني، لا هذا احمر. Okay بي هواي اصفر. اي هذا What the بلعنة بلعنة، راح ننام، راح نقعد مطارين. صح تصير لك كوابيس. مبينة حتصير لك كوابيس، مبينة مثل مبينة. ليش دا احس انه هذا كله مو حقيقي واني متخربط وهذا؟ Shit. باع الاثار مال الارضيه. Playtime Co. was asked for any comment regarding the discovery. This is what they had to say. Quote, "It's sickening." هاي الكوابيس اللي يحلم بها الاطفال مثل ما انا احلم بها هسه. Shit يابا. يجي انت ينعل امك، لقطته. Despite Playtime's proclamation of Ludwig's innocence, هلا والله. ويلي يابا. افتح من الزربة. هذا كات نابياته. احنا نروح وراها لان مبين يعني لو شنو؟ هلو. انا خاف اروح منك، خاف اروح منك. وش هذا؟ طيطة؟ لا. Oh shit. وانا دا اسمع صوت يعني والذراعات مالته وين؟ Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime. اوكي لازم تشوف الفيديو اجباري. عادي. مي من الباب مسدود. Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content. Join the innovationists where the bounds of science are continuously pushed. هو كبير كلش حتى يطلع من هالفتحات. اعلى ما بخالك يا ركبه. بعدين هذا الزربه من مطلع لنا؟ هذا مو نحلس بالجزء الاول. حبيبي ولي بابا دروع بابا روح. الذي فعلته يستمع لك و تعد بعد سنين. May you descend into the قمت اخاف. دا ارجف انا هسه بابا. احنا شو دا ارجف؟ شب بابا شب شب حيوان. Hungry for your return, each eager that they might find you. بابا ولي. Perhaps they'd smile at you. ولي دا اقول لك. Their smiling mouths full of teeth. قمت اخاف انا هسه. Plastic. Watching and waiting patiently for their turn. Warm. بابا اريد شيء قوي. Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the world you, a world that's theirs now. أوه. بابا ولي. Welcome home. ينحل شكلك ينحل امك ذا الشاطئ. يا الله يا الكعبة، يا الله يا محمد، والله الشاقة، والله العظيم الشاقة. المجد صدق الله العظيم. ولا تنسى مشاهدة آخر 4 مقاطع.